سيداتي، اليوم غادي نقدم لكم كيكه ديال الباتيسري بطريقه سهله، وكيف ما كتلاحظوا مكونات جد بسيطه، وغادي تحصلوا على كيكه ديال لي باتيسري الكبار. غير تبعوا معايا الخطوات وغادي تحصلوا على داكشي اللي بغيتو. هانتوما عندنا في العجينه الاسفنجيه غنحتاجوا كاس ديال سنيده، يكونوا الكيسان كلهم نفس العبار. عندنا نصف كوب ديال الكاكاو، هكا داك البودره الكاكاو، وعندنا هنايا نصف كوب ديال الدقيق، وعندنا جوج خمارات حمرين، وعندنا وحده نكهه الفاني، وعندنا هنايا 4 ديال البيضات. الان ندوزو للطريقه ديال التحضير. بالنسبه للطريقه، اول حاجه كناخذوا البيض، كنهرسوا البيض ديالنا 4 ديال البيضات، كناخذوا البيض ديالنا كنضيفوا عليه الكاس ديال السنيده، وكنحركو مزيان حتى كيطلب لينا البيض ديالنا مزيان. هانتوما بعد ما كتضاعف لينا الكميه ديال البيض كنضيفوا الفاني ديالنا وكنزيدو نحركو، كنضيفوا الكاكاو وكنحركوا المقادير ديالنا مزيان، وغير بشويه هاد المره ماشي نديرو بحال بينا نطربوها، انما غير ندخلوا الكاكاو في البيض ديالنا. كناخذوا الخماره الكيميائيه ديالنا كنخلطوها مع الدقيق، كنخلطوا الدقيق ديالنا مع الخميره، وكنضيفوا شويه بشويه على الخليط ديالنا، وكنبداو ندخلوا فيه وما نطربوش بزاف، غير ندخلوا الدقيق ديالنا مع المكونات الاخرى. نكملوا البقيه ديال الدقيق. من الاحسن الدقيق يكون مغربل، يكون من الاحسن. هانتوما كيف ما كتلاحظوا كتحصلوا على عجين بهاد السمك هذا. هانتوما سيداتي كتحصلوا على عجين بهذا الشكل، كيكون ثقيل شويه. سيداتي مول بهذا الشكل كنرشوه بالدقيق، ندهنوه بالزبده ونرشوه بالدقيق، وكنصبوا الخليط ديالنا ديال الكيك. الان في هذا الاثناء كندخلوا الكيكه ديالتنا للفرن على درجه ديال 180 درجه. كنخليو الكيكه ديالتنا لمده 40 دقيقه، ما نحلوش عليها الفرن حتى تبان لينا طلعات نيت. عاد كنخشيو السكين وكنشوفوا واش الكيكه ديالنا طابت ولا مازال. الا مازال ما طابت كتعاودي ترجعي للفرن حتى طيب، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الطريقه ديال التزيين. اذا سيداتي هي الكيكه الاسفنجيه كيف ما كتشوفوا خرجتها من الفرن. انا راه المول ديالي راه عالي بزاف كيف ما كتلاحظوا، راه طلعت ليا. نتوما الا بغيتو يعني 3 طبقات ولا راه كتزيدوا المقادير على حسب شحال بغيتو ديال الطبقات. انا هنا غنحتاج غير 2 طبقات. الان غندوز نقسمها على 2 ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الطبقه ديال الكريم شونتيي كيف كنديروا ليها. اذا سيداتي بعد ما حضرنا الكيك ديالنا وقطعناه على 2 غندوزو نحضروا الكريم شونتيي ديالنا اللي غنحتاجو فيها الكريم شونتيي بهذا الشكل بالنكهه ديال الفاني، وكنحتاجو فيها كاس الحليب يكون كبير. اذا سيداتي ها هو الكريم شونتيي. هانتوما كيخصكم تحصلوا على هاد النتيجه هذه، يكون عاقد مزيان تكون طالعه لكم الكريم شونتيي ديالكم مزيان. الان ندوزو نحضروا الكلاصاج ديالنا اللي غنحتاجوه من بعد.
سيداتي بالنسبه للكلاصاج غادي نحتاجو عندنا هنايا باكيه صغيره ديال الشوكولات كناخذوا نصف الكميه ديالها، وهنايا عندنا 2 كيسان ديال دانون ديال الشوكولات، وهنايا كاس ديال كريم فريش. الا ما عندكمش سيداتي كريم فريش متواجده في الدار تقدري تستغني عليها وتعوضيها بجوج كيسان اخرين ديال دانيت ديال الشوكولات. الان ندوزو الطريقه ديال التحضير ديالها. سيداتي في هذا الاثناء كنبداو بالكريم فريش، كنحطوها فوق نار مهيله وكنخليوها كتسخن مزيان. في هذا الاثناء كنبداو نضيفو في الكيسان ديال الشوكولات. سيداتي كيف ما كتلاحظوا راه بدات تغلى لينا الكريم فريش مع دانون. الان كنضيفوا الشوكولات وكنخليوه يذوب لينا مزيان مع داك الخليط ديال الكريم فريش. كيبدا يذوب لينا داك الشوكولات، ما كيتحرق ما حتى شي حاجه، كيذوب لينا راسو في هذيك الكريم فريش حيت كتكون سخونه. في هذا الاثناء كنطفيو النار وكنبقاو نحركو في هذاك الشوكولات مزيان حتى كيذوب لينا غير في هذاك الكريم فريش السخونه. وكنضيفو في هذا الاثناء ملعقه صغيره ديال الزبده، هانتوما بهذا الشكل كتضيفيها في الاخير حتى كتطفي النار، وكتضيفي ملعقه صغيره ديال الزبده وكتحركي المقادير ديالك وكتكوني حصلتي على واحد الكلاصاج. هانتوما كيف ما كتلاحظوا اللون ديالو اسود وكيكون لذيذ. اللي غنحتاجوه الان باش نخلطوه مع الكريم شونتيي كيف ما غتلاحظوا معايا. سيداتي في هذا الاثناء كتاخدي الكريم شونتيي ديالك وكتبداي تضيفي في هذاك الكلاصاج اللي حضرناه غير شويه بشويه باش ما طيحش لك الكريم شونتيي. وانتيا ما كتخوي في الكلاصاج وانتي كتحركي غير بشويه، ماشي تطربيها باش ما طيحش لك الكريم شونتيي ديالك. بحال هاد الطريقه كتبقاي تزيدي مازال وكتبقاي كتزيدي في الكلاصاج حتى كتحصلي على اللون اللي انت بغيتي. سيداتي انا هذا هو اللون اللي بغيت نحصل عليه، نتوما على حسب الذوق ديالكم. الا بغيتو افتح ولا يكون مغلوق عليه راه نتوما كتحكموا غير في الكميه ديال الناباج. الان هانتوما كيف ما كتلاحظوا راه شاط ليا الناباج الكلاصاج ديالي عفوا. الان غادي ناخذو وغنحتفظ به باش نزين به الكيكه ديالي من الفوق. في هذا الاثناء غادي ناخذ الكريم شونتيي ديالي ندخلها للثلاجه باش توقف ليا شويه ونتلاقاو باش نوريكم الطريقه ديال التزيين. اذا سيداتي ها هما الطبقات اللي حصلت عليهم بعد ما قسمت الكيكه الى نصفين. هذه تبقى الاولى اللي انا فيت اللي حطيتها في المول. الان ندوزو باش نشوفوا الطريقه كيف غنزينوا الكيكه ديالنا خطوه بخطوه. كناخذوا سيداتي المول ديالنا كنكونوا حطينا فيه الكيكه ديالتنا هكا وكنزيروا عليها من الجناب يعني مزيان باش تكون الكيكه ديالتنا مقاده. وكناخذوا الكريم شونتي اللي فيت لينا حضرناه من بعد مع بعض، كناخذوا نديروا الطبقه الاولى بحال كنقسموا الخليط ديالنا على نصفين. الطبقه الاولى نحبس هذا القدر هذا ونوزعوا الخليط ديالنا يكون متساوي. كما كنوزعوا الطبقه ديال الكريمه الاولى نضيفوا عليها طبقه ديال الكيك الثانيه بهذا الشكل هذا، غير بشويه حتى تقادوا الطبقات ديالكم مزيان. قادوا الجوانب ما نضغطوش بزاف باش تكون لينا الطبقه ديال الكريمه واضحه لينا.
الان كنضيفوا عليها داكشي اللي بقى لينا كامل من الكريمه ديالتنا. كنوزعوها حتى هي بهذا الشكل. سيداتي ها هي الكيكه ديالي بعد ما وزعت عليها الطبقه الثانيه من الكريمه. الان كناخذها كندخلها للثلاجه حتى كتجمد تماما، ونتلاقاو ان شاء الله باش نضيف ليها الكلاصاج المتبقي ونعطيكم واحد الطريقه باش تزينوا الكيكه ديالكم باش تجي راقيه ان شاء الله. اذا سيداتي بعد ما كيجمد لينا الكيك ديالنا تماما كناخذوا قنينه بهذا الشكل كتكون فيها ثقب، اولا تقدري تاخدي بلاستيك وتقبيه ثقب صغير وكنفرغ فيها الكراميل، وتقدري تستعملي شوكولا بيضاء اللي متوفر عندك سيداتي. كناخذ الكلاصاج ديالي اللي كنكون سخنته من قبل على درجه حراره مرتفعه علينا، وكنفرغه فوق الكيك مزيان، يعني كنصبو كله وما ننساش الجوانب. نحاول اننا دغيا نسرعو لانه كيجمد. كنفرغوه بهذا الشكل سيداتي، وكناخذوا بسرعه الكراميل اللي فايت اللي تكلمت لكم عليه من قبل، وكنبداو نديرو في خطوط بهذا الشكل ونسرعوا سيداتي لانه كيجمد لينا دغيا الكلاصاج ديالنا فوق هذيك الطبقه ديال الكريمه اللي كتكون جامده. يعني نتوقف غير هنايا في النص وكنبدا ندير على شكل ميلفوي. طريقه جد سهله سيداتي تفنني بها في الكيك ديالك. هانتي كيف ما كتلاحظي كتطلعي وتنزلي عاوتاني. اذا سيداتي كتكوني حصلتي على هذا الشكل هانتي كيف ما كتلاحظي، وكيف ما كنعاود نقول لكم دغيا تسرعوا فاش تبغيو تشكلوا هذا الشكل ديال ميلفوي، لانه الكلاصاج ديالك كيجمد دغيا حيت عندك الطبقه د الكريمه كتكون جامده. الان تقدري تزيدي عليها تزيينات اخرين على حسب الذوق ديالك. انا كنكتفي بهذا القدر ونتلاقى ان شاء الله باش تشاهدوها معايا في طبق تقديم. اذا سيداتي ها هي الكيكه بريستيج ديالنا اللي حضرناها مع بعض. زدت عليها شويه ديال اللمسات كيف ما كتلاحظوا، كل واحد على حسب الذوق ديالو. تقدري تخليها غير بهذا الشكل ديال الملفي فقط. ونتمنى انك تجربي هذه الوصفه. كيف ما كلاحظتي راه المكونات جد بسيطه والطريقه ايضا تقدري تحضريها في جميع المناسبات. والى الملتقى ان شاء الله بوصفات اخرى. ما تنسوش انكم تشتركوا بالقناه ديالي، والى اللقاء.